السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير صحيحه؟ كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير وبصحه جيده. اليوم فيديو جديد، روتين جديد مليء بالحيويه والنشاط ان شاء الله، تحفيزي اكيد مع هذا الحجر الصحي ان شاء الله. كنتمنى يكون فيديو زوين يعجبكم. روتين انا ما كنبديش انا بزاف روتينات. روتين ديال اليوم ان شاء الله غادي نبدا. اول حاجه غادي ندير واحد الكسره ديال الكسكسو ان شاء الله، غنبدا بها وغادي نوض ندردك على هذا الدار واحد الدرديقه ان شاء الله، لان غوميناج ان شاء الله عند دابا رمضان قريب، وكيعجبني انا نقي الدار وكلشي حيت كتبقاي مع الكوزينه بزاف، وكنتمنى يعجبكم. خليكم معايا. انا اول حاجه غادي نبدا كسكسو هو الاول، نبدا الغدا هو الاول. درت كما كتشوفوا معايا، درت غير بديت درت كسكسو، غادي ندير كسكسو غير ديال الدجاج. عندي الدجاج وصراحه باللحم كيجي احسن، مي ماشي مشكل، حتى الدجاج كيجي زوين. الدراري عزيز عليهم الدجاج صافي. المهم كسكسو اغلبيه كيعرف ليه، غير انا بنشارك معكم الغديوه ديالنا. انا بالنسبه للخضره كما كتشوفوا معايا راه ما درتش بزاف ديال الخضره. علاش؟ الا درت بزاف ديال الخضره ما كياكلوهاش، ولادي عزيز عليهم شويه بزاف ديال السميده وشويه ديال الخضره، ما كيبغيوهاش بزاف. بالنسبه هنا لهذه الطفوره الاولى غادي نبداها. درت لي شويه ديال الزيت وشويه ديال الماء صافي، وغادي ندورها في الكسكاس ونرضها طيب. صراحه كسكسو ما عنديش معاه بزاف، ولكن السميده في الفوار كتعجبني كتجي زوينه. انا درت هاد المطيشه الصغيره كتجي زوينه في كسكسو، كتعطي تتخطر لك ديك لاصوص، كتعجبني بزاف انا في كسكسو. وشديتها غير هي لابد طحنوها، من الاحسن طحنوها بالطحانه ديال هذا اليدويه احسن من المولينكس كيتبدل هذاك اللون ديالها. صافي هنا بديت غادي نسقي كما شفتوا معايا، دايره داك الطبيصيل. زلت شويه لجارتي العزيزه، عزيز عليها الكسكسو ديالي، واصلا هي كتاكلو غير عند الوالدين ديالها، يعني كيفاش كتمشي لعندهم. قالت لي توحشتو. ايوا وهذا هو الغدا ديالنا اليوم.
يكون مع العائله. والصراحه هذا الحجر الصحي علمنا بزاف ديال الحوايج، وين كنتغداو مجموعين، نفطروا مجموعين، نتعشاو مجموعين. واخا شويه الوقت تبدل، ما بقاش الغداء في الوقت والفطور في الوقت، مي ولينا كنديروا كلشي مجموعين. ولينا يعني كنحاولوا نعيشوا داك الجو ديال العائله بعضياتنا ومع وليداتنا. انا صراحه هادشي اللي استفدت بزاف من الحجر الصحي. ولات عندي الوقت بزاف، يعني دابا ما خداماش، ولات عندي الوقت بزاف مع وليداتي وفطاري. الحمد لله على اي حال. حقكم في الجنه. هكا تكون زوينه. علاش كتعجبني انا؟ راه كيعجبني، ما كتعجبنيش معلقه انا. الكره ما قالت عيب. ما يلاه درت واحد اللايف، ودابا اكيد بغيت غير نعطيكم بالنسبه للمراه اللي جالسه في دارها ومع هذا الحجر الصحي كنقولها ما تنسيش راسك، تهلاي شويه في راسك وتهلاي في البشره ديالك. اكيد مره الكوماج ما تنسيش. انا كنت ديجا شاركت معكم هذا الكوماج بصراحه غزال. غادي نقي وجهي من بالماء ديجا دابا غاسلاه ما فيه والو. واخا ولينا كنسهروا صراحه الله ولي انا مابقاش كيجيني النعاس، وليت كنعس حتى 3 ماشي زعما هكاك الرغبه ديال النعاس ما بقاتش عندنا، حيت مابقاش داك العياء. غادي نمسح وجهي الماء ورد غزال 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 غزال، نمسحو مزيان. ها كما كتشوفوا راه وجهي ما فيه والو نقي اصلا غسله، ولكن مسحوه بالماء ورد مزيان ولا غسلوه ونديروا الكوماج ديالنا هكا. هو هذا الكوماج هذا اللي كنت ديجا شاركته معكم غزال، هذا فن ديال الوفيرا. غادي نديرو
يعني المراه جالسه في الدار ماشي ثاني تولي ليا بحال طالي ليا في راسك وطالي في البشره ديالك، وماشي غير الحاجه الصحيه صافي نساو راسنا ونهملو. حاولي خلقي السعاده مع وليداتك، مع الزوج ديالك، الاسره ديالك. بطبيعه الحال راه النهار الا حاولتي تستغليه واخا كاينه في الدار، عطا الله ما ديري نهار عطا الله ما ديري فيه، خاص غير تحاولي كيفاش شداتني رشقه، خاصك غير تحاولي كيفاش تستغليه. ونهار دغيا كيدوز، كاين مراجعه مع الوليدات، عندهم دابا راه كاينه اساتذه اللي دايرين لهم لي جروب في الواتساب، كاينين وصفات. دابا الحمد لله هو رمضان جاي الفيديو كندير الفيديو كنهضر شداتني واحد الرشقه ما نقول لكمش المهم وغزاله البنات هذا والله الطفل، وفيه دوك الحبيبات شتيهم هما اللي كيبانوا لكم فنين. شداو من بعد ملي كيبدا ينشف لكم الكوماج كتبداو تحكوا باش كتحيدوا ديك الخلايا. انا كيعجبني الماسك نطلص به صافي ما نخلي حتى بلاصه خاصه. صافي هكا شويه العنق ايبا فوالا. نخلي الكوماج ديالي يدير. وبالنسبه دابا اللي كتسهروا تقدروا ديروا شي طريفات ديال الخيار هكا وتنعسوا ترتاحوا. هذا كيتسمى واحد جزء من الروتين المسائي. قبل ما تنعسي حاولوا نعطيو شويه، نهتموا شويه بريوسنا حنا العيات، ماشي صافي تا لا حيت دابا ما كنخرجوش كاين غير في الدار، لا تهلاي في راسك واخا كاينه في دارك. يلا كما كتشوفوا معايا دابا ملي كيبدا كينشف، هو راه ماشي كيباس بحال دوك الانواع ديال الماسكات الاخرين، كيبقاو هكا غير كتحسي به صافي. يعني تقريبا ديك 20 دقيقه المهم من ربع ساعه حتى ل 20 دقيقه كتحاولي وكتعرفتي كتحسي بحال شنقول لك بارد وكيتحلوا لك دوك المسامات كتحسي به صافي. وكتبداي تحكي هكذا تحكي باش كتحيدي دوك الخلايا الميته هكا. ديما الكوماج البنات عاودوا خدموه باش يحيد لكم الخلايا الميته. او ميم طون راه كديري مساج للوجه ديالك، البشره ديالك، لان البشره كتحتاج المساج هكا. وهاد لابارتي هادي هكا كتمشي معاها هكا جيت هنا كتبقاي تطلعي صافي. المهم نبقى في هاد العمليه هكا تنسالي نحكو مزيان ونغسلو باش ما يجيش. تنحاول ندير عليكم الفيديو باش ما يجيش طويل. يلا خليكم معايا. صافي البنات هانتوما كتشوفوا تبارك الله كيخلي البشره رطبه صراحه، وكتحسي بها رطبه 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 بزاف. غسلت دابا وجهي مسحته، نكمل بالماء ورد. الماء ورد انصحكم بالماء ورد صافي. غنمسح وجهي مزيان. وتقدروا حتى هاد الماء ورد هذا تشدوا جوج ديال هادو وديروهم بحال هكا وتنسوا ترتاحوا. وهانتيا يعني خصصي واخا غير شنقول لك نص ساعه، كاع نص ساعه راه كافياك، نص ساعه من وقتك قبل ما تنعسي. هذا يكون روتين ديالك. انا ماشي غنقول لك روتين يومي بطبيعه الحال، المهم على الاقل 2 مرات في السيمانه راه كافياك. ولكن بالنسبه للمساج وبالنسبه بحال هكا الزيوت خصنا نديرو على الاقل كل ليله باش البشره كترتاح وكتعطيك واحد الاشراقه للوجه. وكتحاولي تواجهي المشاكل ديال التجاعيد. التجاعيد ماشي كتسني حتى كيجوك، كتحاولي توجدي ليهم، يعني كتهيئي ليهم. المهم نخليكم هاد الساعه الله يعاونكم وتهلاو ليا في راسكم بزاف. ما تنساوش ليا اللايكات. بالنسبه لللايكات صراحه بحال الفيديو الاخير كان واصل تبارك الله شي 1000 وشي حاجه. انا عندي مهم حيت انا دقه بدقه الحمد لله انا هادشي كافيني ومفرحني بزاف بالتفاعل ديالكم. ما تنسوش ليا اللايكات اللي شاف، حيت اللايك تيزيد في الفيديو كيشوفوه ناس اخرين.
وتا اصحاب ديزلايك كنقول لهم شكرا لكم، وتهلاو ليا في راسكم بزاف. مع فيديو لاحق ان شاء الله. مع السلامه.